جئت من غدر زماني أحتمي، وعلى بابك جرحا أرتمي. يا أم البنين، جئت من غدر زماني أحتمي، وعلى بابك جرحا أرتمي. أنت أم الحزن أم أم البنين؟ لك قلب يستقي منه الحنين، صاغه الله لمقطوع الوتين، فسرى السبط به مسرى الدم. أنت أفق تاه فيك كوكب، أنت أم لحسين وأبو، أودعت فيك جراحا زينب، مضرمات هن نار الخيم. حكمة منك وعت أم الكليم، أنت يا زوج الصراط المستقيم، وأتى بابك لقمان الحكيم يستقي منك معاني الحكم. أنت قد أقررت عينا للبتول مثلما أوفيت عهدا للرسول، لك ذكر بجراحي لا يزول، وعلى بابك صلى قلمي. لك ناح الصخر يا أم العلا، لك ناح الصخر يا أم العلا، كل عين لك ناحت بالملا. لك تسعى كل يوم كربلا، معها يسعى صريع العلقم، شبلك العباس مقطوع اليدين، شبلك العباس مقطوع اليدين. راح يهوي قمرين دون الحسين، وإلى العلياء أعطى أي عين تهتدي فيها عيون الأنجم، وبنوك الطهر للحق سيوف، هم ليوث تتحاشاها الحتوف، أي فتية ساروا إلى أرض الطفوف، ليواسوا شبل فخر الأمم. نادت نادت بدر الوفا، ولادي أرضعته، أرضعتهم
وعلى حبك يا ابو اليمة ولعته، ويلي ولجل عينك على الزهرة بعته. قالوا لي المواضي المواضي قطعته، والله وقالوا لي انذبحه واربعته. قلت يا حسين يا حسين يا ريت تبعته، يكفيهم فخر زينا يا ابن اختهم. نادت حسين يا ابن وكل مصاب، والمرعى لمصابك يهون. ايوه ايوه انتم البنين. حسين يا ابني وكل مصاب، والمايار على مصابك يهون. يا القليت بيك الخلايف يا ابن النبي وسيد الكون، انا فديت لك لو كان الف عباس عندي والف عون. ايش بدي يا حسين يا ابني وعندي بس الاربعه. نادت لو تنقلوب كل الميادين وافقد مثل عباس سبعين، وين السبعين سبعين بس كون سالم راس الحسين، بس كون سالم راي طلع ضعن الزيدة زينب عليها السلام من المدينة بها ودجها بخدرها، والعباس واقف على الضعن، خلى اخوانه صماطين حتى تمر زينب عليها السلام وتنظر الى ولدها تقول يا عباس يا عباس ريض الارض حاجيك حاجيك، انا امك ولي حق الربع لي. قولي يمه قولي بخدمتش. والله يمه يمه يا يمه بالحسين ما يحتاج اوصيك، اي وزينب تراهي بايا يا الله. وبي طلعت والكربلاء متوزمة، وعباس يفترع الضعن، والتعبته كل ساعة زينب يجي، بس قولي يا بنت فاطمة، بس قولي وين تدلي هاي